السلام عليكم الاصدقاء، بدون مقدمات ندخلوا في الموضوع مباشره. ها انتم الاخوان، السلعة المليحه، راس السوق، احسن ما كاين. بمناسبة اقتراب عيد الاضحى، مجزرة البركة كتوفر لكم اضاحي العيد. ها انتم كما كتشوفوا، ها هي التسويقه ديال اليوم. كما شفتوا، ها هي السلعة تشارجات المليح وغاديين بها ان شاء الله للكوري. يعني شي حاجة راس السوق، شي حاجة ما دايراش. ها انتم كما كتشوفوا، بالنسبة للاثمنه، اثمنه جد جد مناسبه. كاين الصغير وكاين الكبير. مول 2000 درهم، 2500 درهم ياخذ، مول 7000، 6000، 5000 درهم حتى هو راه كاينه السلعة ديالو. كما كتشوفوا السلعه، اللهم بارك. الاثمنه غادي نقولهم لكم في الاخر. الاخوان، هانتوما غادي تشوفوا الحواله، تبارك الله، راه ما كاينش النقاش، شي حاجة qualité. كاين الصردي الزين والمليح وكل شيء. وكذلك البرقي. هانتوما راس السوق، تقضيه ديال راس السوق. هذيك الساعة اللي شفتوا الاخوان، ها هي كما شفتوا راس السوق المليح. السلام عليكم، ها هي القاعدة الجويه. بالنسبة للموقع الاخوان، ها انتم، ها هو هذا الفيديو، هذا المقطع هذا فيه الموقع بالتفصيل. يعني الناس ديال سلا اللي ساكنين في سلا، رباط، النواحي، قنيطره، يعني راه غادي يعرفوا هاد البلاصة هادي بعينهم مغمضين. مرحبا بالجميع. وكما قلت لكم، الاثمنه الاخوان راه مناسبه. الناس راه تقداو وراه السلعة ديالهم في الحفظ والصون، واللي بغى يجي مرحبا به. يعني ها هو الموقع كما قلت لكم في الفيديو، غتسمعوا لي وغتعرفوا فين كاين في سلا. اللي بغى يجي يشوف مرحبا، ها هما النماري ديال التليفون، عيط واجي شوف، مرحبا بك. اللي ما شرا يتنزه. كتلقى ال rond-point هنايا ديال القاعدة الجوية وكدير ال signal وكدور على اليمين. ها هي ال rond-point، كدور على اليمين، ها هي بلاكه ديال القيف. كتزيد شوية بحال شاد الطريق la base، كتلقى القاعة هنايا. ها هي القاعة ديال السنتيسي ديال الدار الكبيره. ها هي البلاكه ديال الطوبيس، كدير ال signal وكدور على اليمين، اول دوره ديال القاعة. مع كدور مع القاعة كتمشي نيشان مسافة قليله، كتلقى واحد ال piste على اليمين هنايا. ها هو كما كتشوفوا هنايا، ها هو واحد ال piste صغير على اليمين. كتطلع مع ال piste، كتطلع مع ال piste، كتمشي مع ال piste نيشان. ها هي كاينه واحد الدار حمراء هنايا. كتمشي نيشان حتى لهاد الدورة هادي، كدور على اليسار، كتلقى الكواره هنا بزاف، كتلقى الكواره هنايا. والكوري ديالنا هو القنتاني اللي في الاخر، ها هو الباب ديالو كما تشوف، هو الاخراني اللي هنايا، الباب الاحمر الاخراني اللي حدا ديك الرويضه. مرحبا بكم.